السلام، كي دايرين؟ لاباس بخير ان شاء الله. هاد la vidéo لقاكم بخير وعلى خير في احسن احوالكم. مرحبا بكم معايا في هاد la vidéo. غنشارك معكم اليوم les modèles اللي خدمنا بالراندا، يعني الخدمة كلها باليد، تبارك الله ما شاء الله. خليكم معايا تشوفوا يعني les modèles اللي غادي نشارك معكم. الا كنتي اول مرة كتشوفي القناة فاشتركي، اكيد انك غادي تستافدي في les modèles. ولا بغيتي شي حاجة فمرحبا بك، سكريني الموديل وصيفطيه ليا par واتساب، ديك الساعة نتفاهموا على كلشي. بزاف الناس كيسولوني فين كاينه، انا كاينه في اكادير. وبالنسبة للمدن الاخرى او الدول الاخرين فحنايا كنصيفطوا فين ما كنتي، كنصيفطوا لك الامانة ديالك كتوصلك حتى لباب الدار. القطعة الاولى كما كتشوفوا هنايا، فاللون هنايا ما كيبانش ليا مزيان، المهم هي في واحد ال rose indien ومخدوم هكا بواحد القصيبي. شفتوا الطرزه كيفاش متقونه مدكوكه، والضريس درنا ليها هاد الضريس ديال البريوه بجوج تلوينات، اللون ديال الثوب زائد اللون ديال الطريزه. شوفوا معايا la finition، دائما راه كنشارك معكم التفاصيل، كنقرب لكم هذا الجلابه ولا القفطان، يعني حتى لعند الكاميرا ما كنبينهاش لكم كامل البعيد باش تشوفوا كاع les détails. بالنسبة للجلابه الثانية فهي في واحد الكاشيري، هنا راه ما كيبانش اللون، كيبان هنايا باهت، مخدومة بحصيره. شوفوا معايا الحصيرة كيفاش متقونه، ولا غلطه ولا غلطه كما كنقولوا، متقونه ما شاء الله تبارك الله. وفيها الضريس ديال البريوه، فبزاف دابا اللي دارش هو الضريس هكايا رقيق، ما بقاش داك الضريس الكبير. كاين اللي كيخدموا يعني كل واحد والذوق ديالو كما كنقولوا، ولكن الاغلبية كتخدم هكا ضريس. شوفوا معايا la finition، يعني راه في les pièces ديال راندا ما كنخليوش ليهم هكايا داك السورجي يبان في الطرف ديال الثوب. الجلابه تكون مخدومة باليد، خاصها تجي مفينيه على حقها وطريقها، كلها تجي مفينيه باليد. فالحصيره كتجي على هذا الشكل، شوفوا كيفاش طايحة الراندا مطلوقه على الثوب، ما فيها لا تكماش لا والو. وبالنسبة للقطعه الثالثة فهي هذه. فكما كنقول لكم اللي عجبتها شي موديل، اللي عجبها شي موديل تصيفط ليا par واتساب ونتفاهموا على كل شيء. فيا ريت انني ندخلوا عندي غير الناس اللي مهتمين هكايا باش ما كنضيعش الوقت بزاف في الواتساب. الا جيت كنبقى نجاوب، ما كنبغي نخلي يعني حتى شي وحده تسنى، اي وحده كتصيفط ليا فراه كنجاوبها. مرحبا بكم كاملين ان شاء الله، باذن الله يطلعوا لكم حتى نتوما pièces ديالكم اللي كومونداو عندي كما بغيتو ان شاء الله يا ربي. خليكم معايا في les vidéos الجايين ان شاء الله، غنشارك معكم باقي موديلات اخرين ان شاء الله باذن الله. ما تنساونيش من ال like البنات، الله يجازيكم بخير. خليو لي واحد ال like الفيديو، شي تعليق زوين، الله يعطيكم الخير، باش هكا la vidéo يطلع للناس اخرين. فنخليكم الفيديو الجاي ان شاء الله، ومع السلامة.